هذا هو الجزء الثاني من درس قياس درجة الحرارة. لما أجيب ميزان حراري وأسخنه راح ألاحظ أن السائل اللي فيه راح يرتفع، لأن جسيمات المادة السائلة اللي موجودة داخل الميزان اكتسبت طاقة حرارية فاهتزت وبعدت عن بعضها البعض، فهي قاعد تتمدد. أما لما أسوي العكس، السائل اللي موجود داخل الثرمومتر راح ينكمش وينخفض للأسفل. إذن بهذه الطريقة يعمل الميزان الحراري. الحين إذا نبي نحط ميزان حراري سيليزي في وعاء، هذا الوعاء في ماء ساخن، احنا نحطه بطريقة مثل الطريقة اللي تحط فيها صبعك في الماء عشان تعرف إذا هو حار ولا بارد، فنحطه بشكل عمودي بهالطريقة هذه. لاحظ أن السائل اللي موجود داخل الثرمومتر ارتفع نتيجة اكتسابه للطاقة الحرارية. اللي صار أن جسيمات الماء الساخن قاعد تهتز، فلما تهتز قاعد ترتطم في الثرمومتر، فلما ترتطم فيه أو لما تضربه راح تنقل له طاقتها الحرارية، فلما تنقل له طاقتها الحرارية السائل اللي داخل راح يكتسب الطاقة الحرارية هذه، راح يتمدد للأعلى ويعطيك قراءة معينة مثل 100 درجة سيليزية. لاحظ العملية اللي صارت، الطاقة كانت موجودة في الماء، طاقة الماء هذه انتقلت للميزان الحراري وانتقلت للمادة السائلة فأعطتني قراءة. هذه الحالة نسميها أن الثرمومتر وصل لحالة الاتزان الحراري. إذن شنو هي حالة الاتزان الحراري؟ حالة الاتزان الحراري أن الطاقة اللي موجودة في الماء اللي موجود في الوعاء انتقلت إلى الثرمومتر، فأصبحت الطاقة اللي موجودة هنا هي نفسها الطاقة اللي موجودة في هذا الماء. فإذن الاتزان الحراري هي الحالة اللي ما يصير فيها انتقال للطاقة من جسم إلى آخر، إن هذا الجسم صار له نفس طاقة الماء، وبالتالي ما في انتقال للطاقة من الماء إلى الثرمومتر أو من الثرمومتر إلى الماء. علل عند وضع الميزان الحراري في سائل يجب الانتظار قليلا. ليش لازم ننطر الثرمومتر لما نحطه في جسم عشان نقيس درجة حرارته؟ السر كله في الاتزان الحراري. عشان يوصل الثرمومتر إلى حالة الاتزان الحراري وعند هالنقطة هذه راح تكون القراءة صحيحة، لكن إذا حطيته بسرعة وشلته بسرعة ما راح يوصل للاتزان الحراري، فما راح يعطيك قراءة صحيحة. فلازم الطاقة اللي موجودة في الماء أو موجودة في الجسم تماثل الطاقة اللي موجودة أو اللي اكتسبها الثرمومتر. أنت تلاحظ الطبيب إذا حط الثرمومتر أو الميزان الحراري في فم الطفل هو ينطر فترة معينة. ليش؟ عشان يوصل الثرمومتر أو الميزان الحراري إلى حالة الاتزان الحراري، فالطاقة راح تروح من الجسم إلى الميزان الحراري فيكتسبها ويتمدد ويعطيك قراءة معينة. أي من الطرق التالية أدق في قياس درجة الحرارة؟ فلنفرض أني أنا جبت هذا الوعاء وحطيت فيه الميزان الحراري، وجبت وعاء ثاني حطيت فيه ميزان حراري آخر. أي واحد فيهم أدق في قياس درجة الحرارة؟ أي واحد فيهم قراءته صحيحة؟ لاحظ أن هذا الميزان هو طويل وضعيف وهو أصغر من هذا الميزان الحراري، وهذا يعطيه ميزة أنه يكون أدق من هذا الميزان، وبالتالي الثرمومتر هذا هو أدق من الثرمومتر هذا. التفسير العلمي لهذه الظاهرة أن هذا صار أدق أن الميزان الكبير راح يمتص طاقة حرارية أكبر، وبالتالي راح يقلل من الطاقة الحرارية اللي موجودة في الماء. فإحنا ما نبي تقل الطاقة الحرارية اللي موجودة في الماء وايد، إحنا نبي نقيس نفس ما هو. عشان كذي أحسن شيء أن إحنا نجيب ميزان حراري صغير، وهذا الميزان الحراري راح يقيس لي الطاقة الحرارية اللي موجودة في الماء، فما راح يمتص الطاقة الحرارية اللي موجودة في الماء فيسبب في اختلال القراءة مثل هذا الميزان الكبير. لكن هذا الميزان الصغير إذا امتص طاقة حرارية امتصها قليلا،
وبالتالي ما راح يأثر في تقليل الطاقة الحرارية اللي موجودة داخل الماء. فعشان كذي احنا دائما نختار الموازين الحرارية الصغيرة عشان ما تمتص الطاقة الحرارية من الجسم، فتقلل من الطاقة الحرارية في الجسم، فتطلع لي قراءة كاذبة. وفي شغلة ثانية تطلع لي قراءة مزيفة أيضا، هو أني أحط هذا الميزان في مكان بارد، راح يحتاج طاقة أكبر عشان يوصل للاتزان الحراري، فراح يمتص طاقة أكبر من الماء، وبالتالي راح يقلل من درجة حرارة الماء، وهذا الشيء احنا ما نبي، فيسبب اختلال في القراءة. فإذا شغلتين تسبب اختلال في القراءة، اني احط هذا الثرمومتر في ماء بارد وبعدها اشيله، واحطه في الجسم الساخن وبسرعة اشيله. الشغلة الثانية حجم الثرمومتر، إذا كان حجمه كبير يعني راح يمتص طاقة أعلى، فيمتص من الماء ويقلل من درجة حرارته، فيعطيني قراءة كاذبة. فأنا أبي أخذ درجة حرارة الماء الساخن لما يكون ساخن، وما بيقلل من درجة حرارة الماء. شلون ما أقلل من درجة حرارته؟ إني أجيب ميزان حراري صغير الحجم، حتى لو امتص طاقة حرارية من الماء يمتص القليل من الطاقة الحرارية، وبالتالي ما يأثر على درجة حرارة الماء، فما يخفض من درجة الحرارة. فهذا الميزان أدق من هذا الميزان. في حل ثاني أن نستخدم ميزان الحراري الإلكتروني. هذا الميزان الحراري له مجس صغير، وبالتالي ما يمتص الكثير من الطاقة الحرارية من الجسم عشان ما يسبب اختلال في القراءة. فإذا كل ما قللنا من حجم الثرمومتر، هذا يعني ان احنا راح نوصل الى الاتزان الحراري بسرعة، وهذا اللي نبيه. على فكرة الميزان الحراري لما يقيس من درجة الحرارة، فإنه راح يقيس متوسط طاقة الجسيمات. أول ما تسمع هذا المصطلح أو هذه الجملة متوسط طاقة الجسيمات، أعرف أن احنا قاعد نقصد فيها درجة الحرارة وليست الحرارة. فدرجة الحرارة هو مجرد مؤشر لبرودة أو سخونة الجسم، أما الحرارة هي الطاقة اللي موجودة في الجسم. فأنت لما تلمس شيء ساخن وتحترق إيدك نتيجة انتقال الطاقة من الجسم الساخن إلى الجسم البارد اللي هو إيدك. لكن شنو يعني متوسط طاقة الحركة؟ متوسط طاقة الحركة، فلنفرض أن أنا عندي 4 جسيمات. الجسيم الأول لا طاقة 2، أما الثاني 4، أما الثالث 8، أما الرابع 10. راح أقسمهم على عددهم، هذيلي كم واحد؟ هذيلي 4، فتقسيم 4 وراح يعطيك 6. هذه هي متوسط طاقة الحركة، هذه هي درجة الحرارة. إذن هي تعطيك متوسط طاقة الحركة للجزيء الواحد. لما أسألك أقول لك إن مثلا الماء هذا في جزيئات وايد، وأبي متوسط طاقة الحركة للجزيء هذا، مثلا راح تقول لي على سبيل المثال 6. إذا جمعت لي طاقاتهم كلهم أعطيتني إياهم، على سبيل المثال 2 زائد 4 زائد 8 زائد 10 زائد 12، وقلت لي عدد معين، فأن هذا العدد يمثل الحرارة، ما يمثل درجة الحرارة، يمثل الطاقة. فإذن الحرارة هي عبارة عن طاقة، أما درجة الحرارة هو مجرد مؤشر لبرودة أو سخونة جسم معين. أخذ هالمثال، من له متوسط طاقة حركة أعلى ومن له طاقة حرارية أعلى. فذيبت لك وعاءين، الوعاء الأول في ماء، لكن هني في ماء أكثر. لما يقول لي متوسط طاقة حركة، هذا يعني أنه هو يبي درجة الحرارة. لو نلاحظ أن درجة الحرارة في هذا الوعاء هو نفس درجة الحرارة في هذا الوعاء، فإذن temperature هني مساوي للتمبرتشر هني، فإذن درجات الحرارة متساوية في كلا الوعاءين. لكن هل الطاقة الحرارية نفسها؟ لأن هني يحتوي على عدد جسيمات أكبر، وبالتالي الكتلة راح تكون أكبر. هذا يعني أن الطاقة الحرارية في هذا الإناء أكبر من الطاقة الحرارية في هذا الإناء. ليش؟ لأنك إذا جمعت كل طاقات الجسيمات أكيد راح تكون أكبر من مجموع طاقة الجسيمات في الإناء الثاني، لأن كتلة هذا الماء أكبر من كتلة هذا الماء، وبالتالي الطاقة الحرارية أكبر اللي عنده عدد جسيمات أعلى. من اللي له طاقة حركة أعلى ومن اللي له طاقة حرارية أعلى؟ هل البحر ولا الماء اللي قاعد يغلي؟ نفرض أن البحر درجة حرارته 30 درجة سيليزية، أما طبعا الماء المغلي
100 درجة سيليزية. نلاحظ أن اللي لا متوسط طاقة حركة أعلى اللي هو الماء المغلي، لأن درجة حرارته أعلى من درجة حرارة البحر. لكن اللي لا طاقة حرارية أعلى، لأن كتلة الماء في البحر أعلى بكثير من كتلة الماء الموجود في الغلاية. هذا يعني أن الطاقة الحرارية اللي موجودة في البحر أعلى من الطاقة الحرارية اللي موجودة في الماء المغلي. فصحيح أن درجة حرارته هني أعلى، لكن لأن عدد الجسيمات وكتلة البحر أعلى فيمتلك طاقة حرارية أعلى من هذا الماء المغلي. فدايما حط ببالك هالشيء، متوسط طاقة الحركة للجسيمات نعني فيها دايما درجة الحرارة. أما الطاقة الحرارية اللي هي أنا رمز لها بالرمز Q، هذه عبارة عن طاقة، فهي مجموع طاقات الجسيمات اللي موجودة في الجسم المراد قياسه. لما نبي نصمم ميزان حراري لازم نراعي أشياء معينة. أول شيء الراعي اللي هو الحساسية. فلما نقدر نرصد أقل التغيرات في الثرمومتر، هذا يعني أن الثرمومتر حساس، وهذا يصير لما نخلي الميزان الحراري أقل سمكا لكن أطول. فكل ما اتبعنا هالخطوات الحساسية للميزان الحراري تزداد. أيضا الشيء الثاني اللي هو المدى اللي هو الفرق بين درجة حرارة التجمد والغليان للمادة السائلة اللي نستخدمها في الميزان الحراري. فإحنا تكلمنا من قبل وقلنا المزدوج الحراري لا مدى أعلى من الزئبق، والزئبق لا مدى أعلى من الكحول، والكحول لا مدى أعلى من الماء. فإذن كل ما زاد المدى كل ما كان الميزان الحراري أفضل. أما الخطية إن احنا نخلي علامات التدريج متساوية البعد. على سبيل المثال إذا كان هذا ميزان حراري، فإذا كانت هني عندي علامة لازم تكون متساوية البعد عن العلامة هذه وعن العلامة هذه. الحين إذا نبي نقيس درجة حرارة مريض عن طريق الميزان الحراري نميل إلى استخدام الكحول بدلا من الزئبق. ليش؟ لأن الكحول يستجيب أسرع من الزئبق ب5 أضعاف، فالكحول يتمدد 5 أضعاف تمدد الزئبق مقابل الارتفاع نفسه في درجة الحرارة. هذا يعني إذا كانت درجة حرارة المريض 40 راح نشوف أن الكحول يستجيب أسرع للتمدد فيرتفع بسرعة أسرع من الزئبق. السؤال ليش؟ لأن قوة ترابط عند الكحول أضعف من قوة ترابط اللي موجودة بين جسيمات الزئبق، وبالتالي هو يستجيب أسرع. فنستنتج من هذا أن الكحول أساسيته أعلى من الزئبق لدرجات الحرارة المرتفعة. فنستنتج من هذا أن الكحول حساسية أعلى من الزئبق لأن قوة ترابط أضعف عند الكحول، فبسرعة الجسيمات راح تبتعد عن بعضها البعض عند الكحول. وفي أيضا ميزة، هذه الميزة راح تكون لصالح الكحول عن الزئبق. الكحول لا درجة تجمد سالب 114، أما الزئبق لا درجة تجمد سالب 39. فهذه الميزة لصالح الزئبق، وبالتالي نقدر نستخدم الزئبق في قياس درجات الحرارة المنخفضة جدا. لكن الكحول إذا حاولنا وياه بنفس الطريقة راح نشوف أنه يتجمد، ما راح يقدر يقيس أقل من سالب 39 درجة سيليزية.